السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. لطالما أدهش السحرة العالم لسنوات طويلة، حتى ظن البعض أن ما يقومون به من خدع لا يوجد لها أي تفسير، وأن الجن هم من يتعاونوا مع هؤلاء السحرة. ولكن الحقيقة أنه لا يوجد خدعة ليس لها تفسير مهما كانت قوتها، لأن كل ما تشاهدوه لا يعتمد على الجن أبدا، بل يعتمد على حرفية وذكاء هؤلاء السحرة. وفي هذا الفيديو سأكشف لكم أسرار أشهر 5 خدع سحرية قام بها أشهر سحرة العالم على مسرح المواهب الأمريكية والبريطانية، والتي حيرت الكثيرين لسنوات طويلة. ومنها خدعة اختراق الرمح لجسم الساحر، وخدعة الطاولة التي تسير بأقدام امرأة، وخدعة الوقوف في الهواء، وخدعة قطع رجل إلى نصفين ثم إعادته حيا، وخدعة تحويل الرجل إلى امرأة في لحظة واحدة. هذه الخدعة الشهيرة التي أدهشت الملايين لسنوات. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم عدد الأشخاص المهتمين بكشف هذه الخدع. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى، خدعة القفص. خدعة شهيرة قام بها الساحر دارسي أوك، وأدهش بها كل المتواجدين، حيث قام الساحر بإشعال نار، وفجأة ظهر بيده قفص حديدي، مما أصاب الجمهور بدهش كبير. بل والأكثر دهشا هو عندما حول القفص الحديدي إلى قفصين في أقل من لحظة. فكيف قام الساحر بهذه الخدعة؟ سر هذه الخدعة يا صديقي هو كالتالي. أولا، القفص الحديدي الذي تراه هو في الحقيقة ليس قفص حديدي، بل هو مجرد قفص بلاستيكي مطاط قابل للضغط والطي، كهذه المربعات التي تكلمت عنها سابقا. فعندما وضع الساحر العصفور على كتفه، انحنى الساحر إلى الجهة الأخرى، وفي تلك اللحظات قام بإخراج هذا القفص من جاكيته وإخفائه في يده. وفي الوقت المعين يفلت الساحر قبضة يده، فينفتح القفص البلاستيكي في يده، ويظهر أمام المشاهدين وكأنه فعلا قفص حقيقي. ولكن السؤال، كيف حول القفص إلى قفصين في نفس اللحظة؟ الإجابة بسيطة، حيث قام الساحر في هذه اللحظة بالالتفات إلى الجهة الأخرى، وأخرج القفص الآخر بيده اليسرى، ثم وضعه بجوار القفص الأول، وأظهرهما بسرعة أمام المشاهدين بهذا الشكل. طبعا الساحر يعتمد في هذه الخدعة على السرعة العالية جدا، وقد أخفق هذا الساحر في إحدى المسابقات وهو ينفذ هذه الخدعة، حيث انزلق القفص من أصابعه قليلا أثناء إخراجه، وأخفق في تنفيذ الخدعة، حتى أن الساحر ظهر بعدها وهو محرج أمام الجماهير. الخدعة الثانية، خدعة الوقوف في الجو. خدعة رهيبة جدا قام بها هذا الساحر وسط المسرح، وأدهش الجميع حينها. سر هذه الخدعة هو أن الساحر يقوم بتصميم حديدية ملتوية على قدمه اليمنى، وجعلها متصلة بمقعد صغير خلف ظهره. وطبعا هذه الحديدية تم إخفاءها تحت بنطاله بشكل محكم، وهي مرتبطة أيضا بالحذاء الذي يرتديه الساحر. وعند تنفيذ الخدعة يقوم الساحر بغرس رأس هذه الحديدية في فتحة صغيرة مخفية تم وضعها في المكان الذي يقف فيه الساحر. وإليكم هذا الفيديو المختصر جدا، والذي يوضح لكم الخدعة بشكل أبسط ومضحك. الخدعة الثالثة، خدعة الطاولة التي تسير بأقدام امرأة. خدعة رهيبة ظهرت في برامج المواهب البريطانية، حيث ظهرت الطاولة وهي تسير بأقدام امرأة أمام الجميع. سر هذه الخدعة ببساطة هو أن المرأة تخفي جسمها العلوي داخل هذا المكان من الطاولة بهذا الشكل. طبعا لإتمام هذه المهمة يتم اختيار فتاة رشيقة للغاية حتى تقوم بهذه الخدعة على أكمل وجه.
الخدعة الرابعة: خدعة الطبيب الذي يقطع الرجل إلى نصفين ثم يعيده كما كان. خدعة مرعبة جدا ومذهلة في نفس الوقت، حيث يقوم هذا الساحر المرتدي لزي الطبيب بأخذ المنشار ثم قطع هذا الرجل إلى نصفين بهذا الشكل، ولكن رغم هذا يظل الجسم العلوي للرجل يتحرك، بل وحتى أقدامه تتحرك أيضا. ثم يقوم الساحر بجمع هذه الأجزاء وتسميرها بهذه الأداة فيعود الرجل سليم كما كان. في الحقيقة هذه الخدعة مذهلة جدا لمن يشاهدها للمرة الأولى، ولكن إذا دققتم قليلا في تفاصيلها ستعرفوا أن الخدعة بسيطة جدا. وإليكم سر هذه الخدعة. أولا، عندما جاء هذا الرجل وهو يجر هذه الطاولة معه لم يكن فعلا رجل واحد كما كنا نظن، بل كان عبارة عن رجلين. الرجل الذي في الأعلى مقطوع القدمين فعلا، وأما الأقدام التي في الأسفل فهي أقدام رجل جسمه الآخر مختبئ داخل هذه الطاولة، تماما كالخدعة السابقة التي شرحتها لكم. طبعا بعد أن يدخل الرجل المسرح يقوم الساحر بتمرير منشاره عليه بهذا الشكل، فيظهر أن الرجل انقسم إلى جزئين فعلا. ثم بعدها تذهب الطاولة التي عليها أقدام متحركة وتختفي من المسرح. بعدها يظهر هذا الرجل أنه يبحث عن أقدامه، فيتم جلبها له مرة أخرى وهم يحملونها بأيديهم. طبعا هذه الأقدام التي تم جلبها الآن هي أقدام صناعية وليست الأقدام السابقة التي كانت تتحرك، لأن الأقدام السابقة كما قلت لكم هي أقدام رجل مختبئ تحت الطاولة، لذلك تم تبديلها بأقدام صناعية وحملها ووضعها بجواره. لاحظوا أن الساحر الآن لم يقم بلصق الأقدام بالرجل، والسبب هو أن الأقدام التي تم جلبها هي أقدام بلاستيكية، لذلك يقوم المساعدين بأخذ الرجل مع أقدامه إلى خارج المسرح، وفي تلك الأثناء قاموا بإخفاء الأقدام الصناعية وتغيير الرجل المقطوع القدمين برجل آخر سليم مشابه له تماما. ولكن إذا دققتم قليلا ستلاحظوا أن هناك اختلاف في طريقة لباسهم. طبعا هذا الرجل يجلس الآن على الطاولة بهذا الشكل ليوهم المشاهدين أنه مقطوع الجسم، فيقوم الساحر بالضغط عليه بدبوسه ليظهر للمشاهدين أن جسمه عاد بخير كما كان سابقا. الخدعة الخامسة: خدعة تحول الرجل إلى امرأة في لمحة بصر. لا أخفيكم أن هذه الخدعة هي الخدعة الأكثر رعبا وإدهاشا من بين كل هذه الخدع، حيث يدخل هذا الساحر المسرح وينام على هذا السرير، وفجأة يختفي هذا الرجل من فوق السرير وتظهر ساحرة في مشهد مرعب جدا. ثم بعدها تقوم هذه الساحرة بإشعال النار على السرير، فيظهر الرجل مرة أخرى ولكن بملابس غير التي كان يرتديها. ثم يتم ربط هذا الساحر بداخل هذا الصندوق، ثم طعنه بالنبال وإحراق الصندوق والساحر بداخله. ولكن بعد هذا كله يظهر الصندوق فارغ، ويظهر الساحر في السرير من جديد في مشهد يرعب الجميع. لطالما أبهرت هذه الخدعة الملايين على الإنترنت، ولم يجد الكثيرين التفسير المنطقي لها، ولكن اليوم سأشرح لكم سر هذه الخدعة وبشكل مبسط وسريع. أولا اعلموا أن السر يكمن في هذا السرير نفسه، حيث تم تصميم هذا السرير ليكون لديه فتحة من الخلف بهذا الشكل، وذلك ليتمكن الساحر من الاختفاء فيه. لاحظوا في هذا المشهد عندما قام هذا الرجل بإفزاع هؤلاء الشباب. الحقيقة أن هذا الرجل المتنكر هو أحد مساعدي الساحر، حيث قام بهذه الحركة لكي يلهي هؤلاء الشبان حتى لا يشاهدوا الساحرة وهي تخرج من المخبأ السري للسرير. ولكن الكاميرا هنا التقطت المشهد. تستطيعوا أن تروا في هذه اللقطة بالتحديد جسم غريب ظهر من خلف السرير ومن تحت اللحاف. إنها الساحرة نفسها خرجت من مخبئها وانتقلت إلى أمام الساحر. تستطيعوا أن تروا جسم المرأة وهو يتحرك تحت اللحاف وهي تحاول الاختباء بين أحضان الساحر. بعد هذه الخطوات ينتقل الساحر بشكل سريع جدا ليختبئ في المكان السري، وتظهر الساحرة بسرعة من تحت اللحاف وأمام المشاهدين. بعدها دققوا في هذا المشهد، حيث قام المساعدين بجر السرير الأسود إلى جوار السرير الأبيض،
وذلك ليخرج الساحر من مخبئه ويختبئ في السرير الأسود، فكلا الأسرة لديهم نفس المخبأ. وفي لحظة إشعال النار يخرج الساحر من هذا المخبأ ويظهر أمام المشاهدين. سيقول البعض الآن: ولكن كيف تغيرت ملابسه؟ الحل بسيط يا صديقي، فالملابس الصفراء كان يرتديها في الأسفل عندما دخل المسرح. بعد كل هذه الخطوات تقوم الساحرة بجر هذا الساحر إلى داخل هذا الصندوق، ثم الإغلاق عليه بمادة لاصقة. وبعد الانتهاء ودون أن ينتبه الجمهور يقوم المساعدين بجر هذا الصندوق إلى جوار السرير ليتمكنوا من إخراج الساحر وبشكل سريع من أسفل هذا الصندوق والاختباء في المخبأ السري للسرير الأبيض بهذا الشكل. بعدها يقوم الساحرة بطعن هذا الصندوق بالرماح ثم إحراقه. طبعا الساحر أصبح بداخل السرير الأبيض. ليقوم المساعدين بتغطية السرير باللحاف ليتمكن الساحر من الخروج من مخبئه السري والظهور مرة أخرى فوق السرير كما كان سابقا. في الختام أتمنى أن الفيديو والشرح نال إعجابكم. لا تنسوا أن تخبرونا عن الخدعة التي أدهشتكم أكثر من بين كل هذه الخدع. شاركونا رأيكم في التعليقات.